السلام عليكم اخواني اخواتي، une nouvelle vidéo. Donc خاوتي، اليوم جيت نهضر على sujet جديد اللي هو خاوتي la saleté en Algérie. كما على بالكم خاوتي، ما كاش بزاف نظافة في الجزائر، الحق يقال، malgré que رانا كما نقولوا اكبر دولة في افريقيا. Normalement تكون عندنا الهيبة هذيك تاع نخلو بلادنا نقية. يعني حاجة يعني اللي حيرتني خاوتي هو اننا كي نجيو نسقسيو المواطنين، تجي تسقسيه تقول له كاين الخماج بزاف، واش يقول لك؟ يقول لك ها non non، عمال النظافة هما اللي ماهمش يخدموا خدمتهم. ما يقولش même pas عمال النظافه، يقول لك الزبالين. صح، c'est vrai كاين، ما تقوليش ما كاش منها هذه. ولي يقول عمال النظافه، ما يقولش عمال النظافه، ما يحترمهمش même pas، يقول لك زبالين direct، هما اللي راهم يديروا هاد الشيء، هما مش يرفدوا، ما مش يخدموا خدمتهم، ما راهمش يديروا كذا. Alors qu'en réalité يعني شكون راهو يدير في الزبل؟ وحنايا، حنا الناس كامل، حنايا اللي نديرو زبل، لان الحقيقة تقال. Bon، c'est vrai que d'un côté كي نجو نشوفو par exemple، لو كان يعني يقول لك البعض، يقول لك بلي لازم نديرو شوية نظام. C'est vrai que نديرو نظام، لو كان par exemple نديرو سوايع spécial الناس يرمو فيهم الزبل احسن، وسوايع spécial يجو فيه عمال النظافة يرفدوا الزبل تاعهم. هذا هو. ما كاش دوك، ما كاش دولة ما فيهاش النظام. يعني عيب، عيب كبير كي نجو نشوفو par exemple يرميو وين جات خوتي، ما كاين لا اماكن spécial تاع اللي يرميو فيهم، ما الوقت يرمي وقت اللي جات يجي يرمي زبل. يعني normalement حومتك، يعني حاجة surtout اللي تحيرني، يرمي في الحومه. انا نشوفو même نشوفو الجيران من داك صبو يرمي sachet direct، يرميها من ال balcon direct، ما يشقيش كاع روحو يهبطو. يعني واش ورانا واصلين بهذه العقليه؟ ورانا واصلين بها خوتي؟ ويعني حتى نجو نسقسو par exemple عمال النظافه، تقول له يقول لك لا ماشي حنايا وكدايا، ويقول لك المواطن هو اللي راهو يرمي وكدايا. يعني كي تجي تسقسي انت المواطن، تقول له شنو علاش السبب تاع هاد يعني هاد الزوبيا هذه حاشاكم وكذا، يقول لك non، عمال النظافة الزبالين هما اللي يرموا. وتجي تسقسي عمال النظافه، يقول لك non، ماشي، المواطنين هما اللي راهم يديروا هاد الشيء. يعني رانا نشوفوا باللي ان كل واحد يرمي المسؤولية على غيره، alors qu'en réalité رانا في بيئة واحده، لازم نديروا اليد في اليد باش نقيو البلاد هذه وباش نديروا نظام spécial. لو كان الاحسن، افضل حل باش نواجهوا هذا الاخر، انا قلت لكم نديروا ساعات اللي يرميو فيهم الزبل وساعات اللي يجوا عمال النظافة ويرفدوا الزبل هذاك وخلاص، le problème est réglé normalement هكا. الحاصل خوتي، ان شاء الله ربي يسترنا، هذا ما كان، ربي يهدينا اجمعين، كامل نغلطوا حنايا. Et donc voilà، وصلت la fin تاع هاد la vidéo هادي. ان شاء الله تكونوا فهمتوا واش حبيت نقول. هكذا مانيش نعمم كامل، مانيش نقول، parce que chaque fois تبعتوا لي des messages تقولوا لي راك تعمم وحنايا كذا وراك تبين mauvaise image كذا. Non non non، ما كاش كاع منها هادية. انا برك راني نعبر عن الراي تاعي وما رانيش نجمع. كاين مناطق ما شاء الله في الجزائر وكاين مناطق الله غالب هكذا. هاي السلام خوتي.